السلام عليكم الشباب. اليوم هذا الفيديو ما عرفتش كيفاش غادي نبدا، واش بدا لكم حنا كيما هاك ولا ديروا الخير يدور علينا، ولا رديتوني مهبلين نتوما، ولا حنا عندنا تاريخ ماشي غير الهضرة في الريح، ولا قيم روحك اخا. المهم هذه كلمات واغاني غادي يفهموها الناس ديال l'Algérie مزيان. ما علينا، الصداع على دابا ولد الكيرة ولد الروينه، حقا ما حقا ناض مغربي طيح ال drapeau من القنصليه ديال الجزائر. حنا طبيعة الحال ما متفقينش معاه حيت كيمس ليكم بالكرامه ديالكم، ولكن انت نتوما ما تمسوش لينا بالكرامه ديالنا وتوشيو لينا السيادة الوطنيه. راه ماشي تنوض قناة تسب الملك وتقول له مريض وحنا نبقاو تيتينين ساكتين. لا، راه بحال عيرتو لينا بانا، وشي واحد ملي كتعيرتو ليه باه راه كيصعار وكيتجنن وكيطلعوا ليه القرود الراسو. هذه ما علينا، حنا بيننا وبين الجزائريين هنا سمنا على عسيلة خلاو الناس ديال الميزر، ولكن بين الحكومات تمايا فين كاين الصداع. راه ماشي نوض السيك بوتفليقه والسيك بومدين والسيك بالخادم ما يلقاو ما يدير، حقا ما حقا نوضو نطعنو في المغرب. لا، وسولوهم اصلا هما فين كابرين، لا بوتفليقه لا بالخادم لا داك بومدين، يا كابرين في وجده. الخبيز ديال وجده راه باقا كدور ليهم في مسار، انا بغيت تبرك ليهم في الركابي. راه ماشي حممني فوق وقول انا حديد، ماشي حتى زعما راك في الجزائر راك واعر، لا تي راك ولد المغرب وبغيتي تمشي تصنع علينا ديك الهضرة ديال طي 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 طي. وزيدهم راه الهضرة كاملة حنا عارفين هذوك الحكام ديال الجزائريين عينهم في الصحراء، عينهم في هذيك البلاصة ديال البوليزاري، ولا كيضلوا يشدوا البترول يبيعوه الرزق ديالو في عوض ما يعطيو لكم نتوما les Algériens تعيشوا تمعشوا به، كيشريو قرطاس وقنبول باش يتيريو فينا حنايا. ولكن راه كنقول لهم الصحراء راه غادا تبقى مروكيه مغربية. الا سولتو الابل وسولتو الناقات اللي كتجول في السماره وفي الداخل وفي العيون، غتقول لك الصحراء راه ديال المروك ماشي ديال شي واحد اخر. وما تاخذوش نتوما هاد الامور وتعاودوا تطوروها. لا، من المغرب راه عنده عقلية intelligent PlayStation 3. راه ما نتسناوش شي واحد يبدا يعير لينا في بلادنا حنايا ونسكتوا ليه، راه ابدا ثم ابدا. وفي الشك واش يكون عندكم نتوما شي ساعة مول الكاسكيطه اللي يقدر يتجاوب معايا، ولكن هاني هاني ماشي مشكل عندنا حنا. غير ال message اللي بغيت نوصلو اليوم هو دوك الناس ديال الجزائر ودوك الحكام خاصهم يعطيونا شبر ديال الاتساع، حنا فالنا وقر. وماشي بوتفليقه اكبر ولا في بوفالج، ذاك راه ماشي بوتفليقه، بوتفليج هذاك، حيت ولا كامل كيفيبري، ما بقاش خدام مع الدوسونري، ولا بارك وكيفيبري. الا مرض ولا شي حاجة يجي المولاي يعقوب يسخر عظيماته ويرجع للعناب ولا وهران ويريح حتى يموت ويمشي، يخلي على الاقل بنادم باش يترحم عليه. حنا الملك ديالنا شاب، ما تقارنوش العقلية ديالو مع واحد شيباني، راه كاين الفرق عباد الله. وهذا message كان بغي مزيان يوصل للجزائريين. السلام عليكم. والصحراء راه مروكيه، اتفرقع بوفلجه. السلام عليكم.